الليلة شمس الله نست مشراكها، بصدر بوقه وتيهت بواكه، بيا سبع ارواح بس كل ساعة اموت، واخ يا روح اشتهت خناقها. الليلة شمس الله نست مشراقها، بصدر بوقه وتيهت بواقها، بيا سبع ارواح بس كل ساعة اموت، واخ يا روح اشتهت خناقها. الناس مخد الترف عافتني ليش، راحت وعين بقت تشتاقها، راحت وظل بيا منها الما يروح، لمسة جفوف وأثر مشباقها، راحت وظل بيا منها الما يروح، لمسة جفوف وأثر مشباقها، وذكريات بالدفاتر والأوراق الضامها الهسة وبعد ما شاقها. حقها ما تدرين من اشتاق ازور، وابكي يم اقرب امام وهي كاتلها الغرور، وكل شبيها يقول عفته عفته، وانا ما خليت واحد ما نذرته. حقها ما تدرين من اشتاق ازور، وابكي يم اقرب امام وهي كاتلها الغرور، وكل شبيها يقول عفته، وانا ما خليت واحد ما نذرته، وانا ما خليت واحد ما نذرته. وانا ما خليت واحد ما نذرته، بالمراقد بالكنائس بالمسيح، والله خايف لا أهلي يلقون ميت بالضريح. وهي هاي الحسرة ما حد ضاقها، سوالف العشاق يم عشاقها، من اسولف بيها ضم وجهه وراي شمال مبين علي فراقها، كون اشوفها صدق شي يصير بيه، وكون ساعتها تجي تباوع علي، عافت برقبتها واحد كان شاب، وخلت بصدر فراغ وفوضوية، عافت برقبتها واحد كان شاب. كون اشوفها صدق شي يصير بيه، وكون ساعتها تجي تباوع علي، عافت برقبتها واحد كان شاب، وخلت بصدر فراغ وفوضوية. أدرى حبل المشنقة وشمس الله توم، اشبيه كل ساعة اختنق بالمغربية، اشبيه مدري اشبيه من راحت بقيت ساكت، وأدري السبب مو من نديه، وجه مثل التين كاتلني السمار، المشكلة بنظراتها المو جوهرية، وجهي مثل التين كاتلني السمار، المشكلة بنظراتها المو جوهرية، وهي هيك ابن الحلال يحب حلال، لو قسمته تصير لو يلقى المنية، كنا نتزاعل ونركض للصلح بقرب شوية، كنا من نمشي سوا تخبل علي، كنا من نمشي سوا تخبل علي.